And I'll slice off your britches and you'll be the first novice in history to sit the vigil with his backside hanging out. Do you hear me? And you have more to prove than all of them put together. So at least try and act like a knight. الو هلا حبيبي، شلونك؟ شو الاخبار؟ والله حبيبي ماكو، قاعد بالبيت وطاقة روحي وزهقان وواصلة عندي لهنا. اقول لك راح امر لك، خلينا نطلع ناخذ لنا فد فرة شوي نغير جو. اقول لك جديات لا تقول لي كورونا وهالسوالف، ترى ساعة ما راح تسوي شيء. يلا okay، مسافة الطريق. يلا حبيبي.